السلام عليكم البنات، كدايرين بخير؟ نتمنىكم تكونوا في تمام الصحة والعافية. انا بديت لكم بهاد الورود تنهديها لكم الكماله ديال الفيديو الاخر السابق ديال اكسيون، حيت جاني الفيديو طويل وفرقته على جوج مرات، قسمته زعما على جوج مرات. درت لكم بلاصة الاواني الماعن بوحديتها، ودابا شاركت معكم يعني هاد الورود وهاد الاكسسواريات اللي هنايا وهاد المركياخي اللي كاين هنايا، يعني راهم رخاصين وفي متناول الجميع. كما تنقول لكم ما كاينش الحاجة اللي تتفوت 2 الاورو. شوفوا البنات هاد السنيسلات شحال فنين، دايرين اورو و79. شو هاد الحويلقات دايرين 99 سنتيم. كما تتشوفوا البنات يعني راه كلشي رخيص، و يعني كاين خويتمات، كاين سنيسلات، شوف الحويلقات يعني كاينين داكشي زوين بزاف. هانتوما هاد الكريمات البنات شحال فنين، هاد الكريمة ديال الكوك راها زوينة بزاف، دايرة 2 الاورو و22. هاد الكريمة عاود هنايا هي، المهم الكريمات راه ما نقولش لكم. كاينه كريمات ديال ارغان، شوف هاد الزيت ديال الخزامه، كاين الزيت ديال الويبيرا، المهم جميع الزيوت كاينين. وهاد الكريمة راه زوينة البنات اليدين ديال نيفيا. انا حدايا واحد التقرقيب هنايا، واحد الدار حدايا تتصلح، مصدعيني واقيلا غيتسمع هاد الصداع. هذه حتى هي كريمة ديال الجسم الرخاء. الله يا البنات، والله الا هانتوما يعني داكشي في اكسيو راه رخيص بزاف. شو هاد خيل شحال زوين ديال العسل، زوين فيه واحد الريحة مزيونه. المهم انا ملي جيت هنايا استغلت الوقت فرقت لكم على جوج فيديوهات باش نقدر نوريكم يعني مزيان وما يجيش الفيديو ممل ما يقدرش يتشاف. شو البنات هاد الصابون ديال اليدين راه تيخلي اليدين رطبين. والماسكات اش نقول لكم، كاين ماسكات ديال الوجه، ديال اليدين، ديال الرجلين، اللي بغيتو تلقاوه هنايا. كاين سينيال الفاخر، كاين سينيال ديال الخرقوم البلدي. حنا خدينا هاد الماكينة، هاد الحكاكه ديال الرجلين ما غالياش البنات، دايرة 6 اورو 99، صدقات فنه فنه فنه. شو هاد ال caja كاملة complète، شوف شحال فيها يعني من pinceau، فيها بزاف ديال سميتو، يلاه ب3 اورو 99، يعني 4 اورو. المقص ديال الضفاره البنات فيه جوج، واحد كبير وواحد صغير، 99، صدق غزال. والماسكات يعني جميع الماركات كاينين هنايا ديال الوجه، وماسكات في الحقيقة والله الا مرطبين زعما زوينين بزاف. هذا المبرد ديال الضفار. يعني كاين ما يتشاف وكاين ما يتشرى، كاينين حويجات يعني رخاصين. وفيه تبارك الله تيجيو ليه الناس على الجهد، راه داك النهار كان عامر، راه تنقرب حتى تنقرب عاد باش نقدر نصور لينا ال pasillo عامر، ما تقدريش تصوري من بعد باش ما تقدريش تشدي الناس. كاين اللي ما تيبغيش ومن حقهم، من راسي انا وجبد عاود ما نبغيش اللي غيصورني كذلك. ومثال خص تحترمي الانسان اللي قدامك. هاد الرويحه البنات كاينين ب2 الاورو، كاينه ب4 اورو، كاينه ب8 اورو، على حسب انتي وجيبك، ولكن الرويح ديالهم فنين فنين البنات وحق الله العظيم. انا خديت واحدة الريحة المرة الاخرى، يعني خديتها جربتها، انا عاود خديتها عاوتاني دابا. يعني تتصايبيها هكا في الكامه، ملي تتصايبي الفراش تترشي بها تتبقى الريحة ديالها زوينة. في الحقيقة 2 الاورو، ما وصلش كاع 2 الاورو، دايرة اورو 95. الريحة ديالها زوينة. ماشي شي ريحه يعني غنقولوا professionnelle، ولكن الريحة يعني دياريه ديال يومي، ديال زعما يوميا بحال هكا في الخدمه، ديال ديريها هكا في الكاما، في الفراش، في الماريو، يعني زوينة الريحة ديالها. انا مركزه لكم عليهم، شاداهم مزيان باش يبانوا. المهم انا رشيتهم كاملين، بقيت غادا وترش. تيشريو منهم الناس على الجهد. في الحقيقة هاد الريحة اللي كترش دابا دايرة 4 اورو هاد الحمراء هادي، ولكن تيشريو فيها الناس بزاف. يعني كاين اللي تيهبطها regalo، كاين اللي تيشريها هو راسو. يعني الروايح زوينين ورخاصين، ماشي غاليين يعني باش الواحد غيديها وما تعجبوش ما يستعملهاش. راها ريحه يعني ديال دائما راها زوينة، وعلى حسب الثمن ديالها راها زوينة. يقدر الواحد هكا يستعملها كما قلت لكم في الفراش، في الماريو، في الكورتينات هكا، في الخوامي، تتبقى الريحة زوينة في الدار. شنو هي 2 الاورو؟ حتى هادي البنات الريحة ديالها فنه غزاله. وشو l'emballage ديالها ما تعطيش داك الثمن، يعني 2 الاورو 95 ديالهاش. وهنا البنات الطاسات صحاب السفوف والشباكيه ها هما رخاصين. وهنا غنكون وصلنا لنهاية الفيديو، ما بقى ليا الا نودعكم. دمتم في رعاية الله وحفظه. نتمنى هذا الفيديو يعجبكم وتفاعلوا معاه، ديروا لنا like واشتراك وبارطاجيو الفيديو باش تكبر هذه القناة. فضل الله وفضلكم. دمتم في رعاية الله وحفظه. الى الفيديو اخر ان شاء الله، مع السلامة.